رجعنا لكم بمسلسل تونسي جديد. حلقة اليوم نهديها لك الجماعة يكتبوا لي في الكومنتاريات اللي عاملين فيها شيوخة. الحلقة ذي نهديها لكم، ليكم انتم بالذمة. باهي، قلنا خلينا نقصوا شوية من فازات قلة الأحياء ونعملوا شوية فازات أكشن هكا، تحبوا فازات الأكشن عسير. ونتعداو للمسلسل من غير ما نطولوا عليكم الهدرة. متنساوش هكا ال like وال subscribe، واللي مش مشترك في القناة يشترك في القناة. شباب، نسكروا 3000 3000 3000 subscribe. تعداو المسلسل. خايتي لقيتو الدم. يعطيك الزب. عزوزة وقليل الحيل. صالح، شنو الجو والاجواء؟ ركزوا ركزوا لي مع اللقطة دي. لا وليدي، ما عندناش بيرة. اللقطة ذي هوني دار فرح، ان شاء الله كيما نراو عندك. تشخص لك هكا تونس صالحة كاملة. توا ها جايني يعمل لك فيها يصلي ما لقيتش باش نوقف. الله اكبر، ويجيك في commentaire ما يجيش، هو تلقاه في بعثني دنيته منير ما مخلي اللي عنده معاه الشاطئ قدام يسكر المسرح. ويزني ويعمل فاهم يخدم الكل فيه خميس راجلك وتبعوا فيها فيا كالرقصات يعني نعمل اسمها. كذا كذا. خويا يعني يا كان مال، في فيديوهات أخت العروسة. نخدم في الدنيا مش هكاك، الحمد لله. منافقين. قداش تحب؟ 30 كعبة بيرة، وكان ثم حويجة أخرى كان فرحتوا بها عروق الراس. بس كيف توز مخي من البرد. بقندا. باقاندا. لكنا. علاش توليو باقاندات؟ استغفر الله العظيم. شراب احمر بيرة. لا شنو هذيك؟ سلكة.